لها. علي بن أبي طالب يضرب به المثل في صباه، فكان علي بن أبي طالب من التوفيق الذي كان جعله الله سبحانه وتعالى له. أولا أن النبي صلى الله عليه وسلم ضربت أزمة في مكة، أزمة فقر شديدة، انتشر الفقر في مكة وأصبحت قرى مكة أو الناس في مكة لا يستطيعون أن يصرف بعضهم على أولاده أو أن ينفق بعضهم على أولاده. وكان أبو طالب من الذين أحسنوا إلى النبي صلى الله عليه وسلم، ومن الذين كانوا يقفون بجانب النبي صلى الله عليه وسلم قبل الإسلام وبعد الإسلام. فمن الفقر الذي ضرب مكة كان منهم أبو طالب. فقال النبي صلى الله عليه وسلم لعمه العباس: يا عباس. قال: نعم. قال: هلا ذهبنا إلى عمي أبو طالب وأخذ كل واحد منا واحدا من أولاده حتى يستطيع النفقة على بيته. قال: إذا نعم، نذهب إليه. فذهب النبي صلى الله عليه وسلم وعمه العباس، وشوف التفكير من النبي صلى الله عليه وسلم وكيف حسن التفكير. ذهبوا إلى أبو طالب وأخبروه بالأمر، وقالوا: لأن الأمر شديد فكل واحد منا يأخذ واحدا. قال: إذا إن تركتموني أو تركتم لي عقيلا فافعلوا ما شئتم، يعني سيبوا لي عقيل ابني وافعلوا ما شئتم بعد ذلك. فأخذ النبي علي بن أبي طالب، وكان كما قيل في سن 5 أو 6 سنوات، وأخذ العباس جعفر بن أبي طالب، وجعفر بن أبي طالب ظل مع العباس حتى ظهر الإسلام، وأصبح العباس أو أصبح جعفر حرا لوحده ليس في كفالة العباس. فذهب علي بن أبي طالب مع النبي صلى الله عليه وسلم وهم أولاد عم أشقاء، ويتكفله النبي صلى الله عليه وسلم ولم تنزل عليه النبوة ولا الرسالة. وفي هذا الأمر علي بن أبي طالب قريب من النبي، سواء كان في العمومة أو أولاد العمومة أو القرابة، وقريب من النبي في السلوك. فأصبح فعل النبي أمامه ليلا نهارا. فلما جاء الإسلام وأوحي إلى النبي صلى الله عليه وسلم أخبر علي بن أبي طالب. قيل أن علي كان في سن 8 أو 9 أو 10. أرجح الأقوال تقول أنه كان في سن 8. وانظر إلى طفل صبي صغير، إحنا دلوقتي بيبقى داخل في 20 وبيقول لك لسه ما أدركش، لسه مش فاهم الدنيا كويس، لسه مش عارف راسه برجليه. لكن علي بن أبي طالب يعلم الصبية ويعلم الكبار كيف تكون الحكمة في التفكير. فسأله النبي صلى الله عليه وسلم وعرض عليه الإسلام، فقال: لا أستطيع إلا أن أخبر أبي، يعني أنا ما أقدرش إن أنا أفعل شيء غير كده، غير الدين اللي أنا عليه، إلا أن أخبر أبي. قال: يا علي، إن لم تفعل فاكتم سرك، لو ما أسلمتش بس المهم لا تخبر به أحدا. ثم إن علي رضي الله عنه عاد إلى النبي وأسلم وأصبح مسلما، وهو أول صبي يسلم في تاريخ الإسلام بالكامل. أسلم علي رضي الله عنه، وأصبحت هناك الصلوات التي يؤديها النبي صلى الله عليه وسلم ليس معه إلا 2، خديجة وعلي بن أبي طالب. فكانوا يذهبوا إلى شعاب مكة ويصلون ويأتون في المساء. وفي يوم من الأيام رآهم أبو طالب، أبو علي بن أبي طالب رضي الله عنه وأرضاه. فلما رآهم سأل، قيل على روايتين، الأولى تقول أنه ذهب إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقال: يا محمد، ما هذا الدين الذي جئتم به؟ وإيه اللي أنتم بتعملوه؟ فقال له النبي صلى الله عليه وسلم: صل عليه، يا عم، إنني أرسلت برسالة، وأنني نبي هذه الأمة، وإن هذا دين الله وملائكته ورسله ودين أبيك إبراهيم عليه السلام. فقال أبو طالب: يا محمد، أنا لا أستطيع أن أسلم بسبب وضع في قومي،
يعني وضع أبو طالب في قومه، ودي المشكلة فعلا اللي الآخر نفس في أبو طالب لم يسلم بسبب نسبه في قومه. فأنا لا أستطيع أن أسلم، ولكن اسمع مني، لن يصلك أذى ما دمت أنا باقيا. والكلمة دي تخلد في التاريخ، لأن النبي لم يؤذى إيذاء حقيقيا بالفعل، إيذاء يصل إلى أن النبي يضطهد اضطهادا شديدا إلا بعد موت عمه أبو طالب. لذلك سمي موته العام الذي مات فيه بعام الحزن. فأبو طالب لم يسلم، ثم قيل أنه جاء لعلي وقيل يا علي ما الذي أنتم عليه وماذا تفعلون؟ قال يا أبي إنه أخبرني بما جاء به وأنا صدقته في ذلك، وإنه لنبي هذه الأمة، وأنا لم أفعل إلا ما رأيته صواب. فقال له أبو طالب أيضا كلمة تسجل، قال إذن يا علي إن محمدا لن يأمرك إلا بخير فالزمه. شوف أبو طالب ده كله اللي ما أسلمش طول حياته، واللي ظل على الكفر، واللي هيعذب في النار لأنه لم يوحد الله سبحانه وتعالى مرة، لأنه كافر بالله سبحانه وتعالى، وعلى الرغم من ذلك كان يتيقن بصدق النبي صلى الله عليه وسلم. فأسلم علي بن أبي طالب وأصبح أول الصبيان الذين دخلوا في الإسلام. وكانت قصة إسلامه تبين للصبية الصغار، الطفل اللي تيجي تكلمه وتلاقيه مش عارف حاجة في أمور دينه، مش عارف حاجة في أي حاجة، الشاب اللي تيجي تكلمه مش عارف حاجة في أي حاجة، يسأل عن علي بن أبي طالب الذي ستأتي له مواقف بعد ذلك في قصته.